علاوي، تعرف هذا اطيب عطر ممكن تشتمه بحياتك؟ عطر ايش هذا عبود؟ عطر شوي دجاج واجنحه على الفحم على الطريقة القديمة. لا شهيتني، يلا. تعال. عزمني. عازمك، تعال. انا من محبين الاجنحة والدجاج الذبح، تتبل على طريقتهم لمدة يومين، تنشوي بالفحم على راحتها وبالطريقه القديمة بالمهفه، وبهاي الطريقة تطلع وياك اجنحة مستوية من الداخل ومن الخارج. يابا، ريحه الشوي ترد الروح. بهاي الصينية راح يجهز لنا نفر اجنحة على التمن. بدأوا يجهزون طلبنا، صينية تمن مندي وياها 12 جناح اضافه للمقبلات، سعرها 12,000 دينار، او اذا تحبون تنزلون نص الكمية ب 6000 دينار. اكيد نمطرها بدبس الرمان ونقول ساهمكم العافيه. يا سلام على طريقه الاستواء، كلش حبيت التتبيله ودرجة الاستواء تذوب بالحلق، والتمن مدخن طعمه يخبل. بس شوفوا لي علامة الجودة، بقت بس العظام. نزلنا نفر انا وعلاوي وهو خلصناه وزاد من عنده. سعر الدجاج الشوي شرط ذبح ب 12,000 دينار ويا صينية التمن والمقبلات. كان الاستواء صحيح وطعمها والتتبيله مالتها كلش طيبة. شنو رايك بالطعم؟ زين، متعوب عليه كلش. تتبيله ولا غلطه. مهدي، شنو هالنفسيه الطيبه؟ وعاشت ايدك على هذا الشغل المعدل. انا خادم. مطعم مشويات ابو صلاح، يفتحون الساعة 6 العصر ويعزلون الساعة 3 بالليل، واكيد موفرين خدمة التوصيل لكل احياء كربلاء. اذا تحبون تزورون مطعم مشويات ابو صالح، عنوانهم كربلاء، تقاطع حي الحر، شارع المركز، مقابل قاعة الجواهري. انتظرونا فيديو جديد، تحياتي لكم.